السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا فيكم بقناتي أم سامر السورية. أهلا وسهلا بكل اللي انضموا لقناتي جديد. يا مرحبا. أول شي خلينا نصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وهلأ بنبدأ الفيديو مع بعض. هدول الفيديوهات يا صبايا مثل ما قلت لكم هي سلسلة، يعني كل يوم رح نزل مقطع فيديو بإذن الله. يعني شو بعمل بنهاري برمضان رح نزل لكم. بقى بتحبوا تتابعوني 100 أهلا وسهلا. ورح يكون بالفيديو شغلات كتير حلوة. أول شي حطيت سحور ورجعت وريتكم طبختي، وآخر شي فنجان القهوة. انتو تابعوا شو عم ساوي، بس اسمعوني كمان شو رح لكم. هلأ نحنا دنيا رمضان معنا 30 يوم، وبالقرآن هن 30 جزء. فكل يوم رح نحكي على الصور اللي فيها جزء. مثلا الجزء الأول هو سورة الفاتحة، بداية سورة البقرة. أول شي سورة الفاتحة رح أعرف لكم إياها. سورة الفاتحة هي شو مقصدها؟ مقصد سورة الفاتحة هي تحقيق التوجه لله تعالى بكمال العبودية لله وحده. يعني سبحان الله، هي كل شي بالقرآن، يعني ملخص القرآن كله بتلاقوه سورة الفاتحة. هي أول شي. أو بدنا نعرف شوي عن سورة الفاتحة. رقمها بالمصحف رقم 1، أما رقمها بالتنزيل 5. فهي خامس سورة نزلت على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. نزلت بمكة. صفحاتها رقم 1 وآياتها 7 آيات. وأول شي بتبدأ بالحمد، يعني هي من الصور اللي بلشت بالحمد لله رب العالمين. هي عنا سورة الفاتحة. سورة البقرة كمان هي تاني سورة نزلت، تاني سورة بالقرآن. تاني سورة بالقرآن، بس رقمها بالتنزيل 87. يعني من أواخر الصور اللي نزلت على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وهي نزلت بالمدينة لأنه من الأواخر، فسيدنا محمد ما بتعرفوا انتقل من مكة للمدينة، نزلت بالمدينة. صفحاتها 48 صفحة، وعدد آياتها 286. هي عن سورة البقرة. بتبلش ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. يعني هي أعطيتكم شوي عن سبحان الله عن سورة البقرة وسورة الفاتحة. بتمنى من كل قلبي إنه تكون هالمعلومات عجبتكم، وأكيد أغلبكم بيعرفها، واللي ما بيعرفها يسجلها عنده. وإن شاء الله يا رب كون هيك عم فيدكم بشغلات حلوة. هلأ مثل ما شايفين بنرجع لنهارنا. شفتوني أول شي حطينا سحور، تسحرنا، وقبل ما نام سويت المطبخ على الأخير. فقت الصبح المطبخ بشهي غير شكل، ولا معلقة ولا كاسة ولا حتى فنجان قهوة اللي متعودة أشربه. بعد العصر تقريبا فت على المطبخ، سلقت البطاطا. أول شي غسلتها منيح، سلقتها لاستوت. بين ما سويت البطاطا كنت صولت البرغل، غسلته صولته، الحمد لله طلع نظيف، يعني ما طلع فيه رمل أبدا. صولته ونشفته منيح، عصورته هيك بدقيق وحطيته. ما حطيت له مي أبدا، يعني مية بس اللي غسلته فيها هي اللي بقيت عليه. أنا عصورته منيح وحطيته، تركته شي ساعة. استوت البطاطا، قشرتها وحطيتها مثل ما شفتوا. سويتهم على الماكينة، دورتهم، فرمتهم. وبهذا كمان البصل مشان ما اقعد افرمه ويشر دموعي، كمان حطيت المصفاية الخشنة تبع الماكينة، وفرمت البصل على الماكينة. فرمته ودغري دغري اول ما فرمته رحت غسلته تحت المي، مشان المي اللي بتشر منه اذا بقيت دقيقتين بتمرمر. فدغري أنا أول ما خلصت فرم قمتن وغسلتن وحطيتن بمصفاية حتى تشر المي. بعدين بالمقلاية بدون أي شي حطيت البصل مع رشة ملح ورشة فلفل، وقلبتن كتير منيح حتى تقريبا زهروا. بس زهرت البصلة نزلت عليها اللحمة وكمان قلبتها وحطيت البهارات اللي بدي إياها. بس استووا تقريبا حطيت معلقة السمنة. رح تقولولي ليش؟ هي الطريقة ما بيشر فيها مي لا البصلة ولا اللحمة، بتنشفوها بعدين بتحطوا السمنة عليها. وعندي قلبين 3 جوز كمان فرمتهم وحطيتهم بقلبها. هيك الحشوة كانت جاهزة. قعدت كلهم بقى قرصتهم وساويتهم
وبنفس الوقت كنت مشغلة المقلاية وطبخت اللبن عيار كيلو لبن تقريبا معلقتين نشا مع كاسة مي، دوبوهم رشة ملح واطبخوه. بس غلى اللبن ساعتها بتسقطوا بقلبها. هلا انا سويت قياس صغير وقياس كبير، القياس الصغير سقطته اللبنية والقياس الكبير قليتهم قلي. يعني عملت نوعين وعملنا سلطة جنب الأكل. أنا ما عملت شوربة عدس لأنه ما كتير عندي بياكلوا وقليل، فعملت لهم صحن سلطة، وزاد آخر شي كمان قمت لهم شوي كبانية ايه، وحطيت جنبهم كمان دبس رمان. والحمد لله يعني هي كانت سفرتنا. هلا هدول الأكلات رح يضلوا عندي على يومين، يعني أكلنا اليوم وبكرة بإذن الله. بس السلطة كل يوم بيوم بعملها. حطيت تمر وحطيت دبس رمان قلت لكم مرة تانية. وسوينا عصير، بنتي ساوت عصير فريز واخواتي المصريين فراولة. سوينا عصير الفريز وساوت عصير ليمون مع نعناع، كتير طيبة ومنعشة. ورجيتكم الجليات، ولي جلي الله لا يورجيكم. الحمد لله رب العالمين جلينا انا وبنتي، وهي المجلة هيك نظيفة، وفنجان القهوة لازم دغري بعد الفطور. بخلص جلي بساوي فنجان القهوة وبقعد بقى أنا وجوزي بنشرب فنجان القهوة بعد الفطور دغري. وهيك بكون خلصت نهاري، وهي شاركتكم نهاري. إن شاء الله يكون الفيديو حلو وظريف وعجبكم وما تكونوا مليتوا مني. انتظروني كل يوم بإذن الله بالسهرة رح نزل فيديو. وهلأ يا بنات لا تنسوا تشتركوا بقناتي، خلوها تكبر القناة، الله يجبر بخاطركم. لا تنسوا تحطوا لي لايك، اللي وصلت لهون تحط لي لايك وتكتب لي تعليق حلو. وإن شاء الله كل سنة وانتم سالمين، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة. الله يسعدكم يا رب. لا تنسوني من دعائكم، استودعتكم عند رب العالمين. يلا روحوا صلوا التراويح. سلام يا صبايا، الله معكم، مع السلامة.